وينهم هدول لهلا تأخروا؟ صارت الساعة 10 هلا فلتانين بالشوارع. يلا لك يلا جاي جاي يلا. اللهم صل على مش كنت اثنيناتكم شو على الجرس؟ يلا يلا. يا ابوي انتبه. مرحبا ابوي. توكل على الله. لك والله يا ابوي هدول كنا قاعدين بالحديقه. بالشوارع. يلا. شو هذا اخوك؟ ايه ايه بعد ادخلوا يا اولاد ادخلوا. وين كنتوا فلتانين لهلا بالشوارع؟ والله كنا جايين على الطريق. سبقوني عرفت. يلا بفرجيكم. يلا ديروا. هلا بفرجيكم حسابكم. روح ادخلوا يا لا ادخلوا شوفوا. لك ايه خالص. شو عم تساوي؟ لك لا تسرق لا تسرق. لك يا الله. انت قاعد تشرب؟ لا لا عم بسرق يا اخوي، عم بسرق يا اخوي. حطها بشنطة، حطها بشنطة. لك شنطة ليك جنبك يا دب. شنطاية وسرقة وحرامية يا حيوانات، ابوكم هلا بموتكم بموتكم. ما يبين ما يبين. جاييكم يا كلاب. هلا قولي قولي قول قول لك سيجارة. تعال تعال جل بابا خليك معي انت. صح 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 صح. لسه يكون عندي تقتلوا؟ وين كنتوا لهلا فلتانين بالشوارع؟ وين كنت انت؟ والله رحت على الشغل، عم بشتغل كنت، اجى المعلم انا بعيط علي، حدا بعيط علي وانا ضربته. ضربته؟ عم بيعرف تشتغل؟ بيعرف تضرب المعلمين؟ لكن شو معلمني قاعد بعيط علي انا؟ يلعن لك الترباية فلتان، وانت وين كنت؟ كنت عم بلف، عم بلف مع رفقاتي. عم تلف مع رفقاتك، يعني ما رحت على الشغل؟ إيه ما في شغل بكل البلد. انا بعتك تلف ولا بعتك تشتغل؟ ما في. ما في، هلا بفرجيك كمان، يلعن لك الترباية انت كمان، وانت يا استاذ؟ كنت وين كنت؟ شوف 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 كنت عم بدرس. كنت بالمدرسة. صار لك 5 سنين بالتاسع ما بتعرف تاخذ التاسع. إيه والله عم يظلموني، عم يظلموني، عم بيجيبوا السؤال بالمدرسة. بالمدرسة كلها ما متحططين غير عليك انت. لك لك لا لا لك عم بيجيبوا الأسئلة من برات المنهاج. مين؟ طيب مين قتل سيدنا عمر بن الخطاب؟ مين؟ قال لك؟ ايه؟ بس ما بتضربني ها؟ قول مين؟ اخوي رعد، السكينة بايده. اخوك رعد؟ ايه؟ لكن علكم هالترباي فلتانين، ما بقى تتعلموا، ما بقى تتربوا، تجوني بقنصاص الليالي، ما عارفين الله وين حيطتكم. يلا قوموا زبطوا هالغرفة وكل واحد انه لقى محله يندفس. لعن عيشتكم اذا ما كرهتوني حياتي. شيلوا شيلوا لك شيلوا شيلوا شيلوا. يا خبي السكينة يلا شوفوا، طبوا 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 يلا. لغاية السيجارة السيجارة لك اتركوا اتركوا هيدا ابوك. شباب بدي اشرب الكولا. اطلع اطلع طلعوا سيجارة كولا. طلعوا اثنيناتهم. يلا يلا روحوا. اطلعوا اطلعوا. اوف اذا ما وجعوا لي راسي من وقت ما ماتت امهم وهن فلتوا. ما بقت احسن عليهم. لك لسه دوم دراسة ودراسة ودراسة. أحسن شيء. ايش في؟ شو عم تسوي؟ مالك شايف عم بدرس؟ لوين وصلت؟ لك أنا فاتح البلوتوث لا تاكلها، على البلوتوث نحن عم ندرس. تحكي معي على بلوتوث؟ ايه ايه لك اترك اترك. وين راح؟ وين راح؟ رعد؟ ما بعرف، هلا ابوك كان عم يسأل عليك ولك. علي؟ ايه. وين رعد؟ رعد؟ كاني نايم. لك انا رايح انام، راسي عم بيوجعني. لك اترك رولا. شيشة عند الصبح حبيبي يا حبيبي. بعد سعد؟ رجعت فايق؟ ايه. قوم خذ ودي الحبيبات عند عم بيت عمك ابو حسين. خلي اخوك خليه يروح يدور على شغل، لسه مدفوس صار العصر. في في قوم هيك. خذ يلا من بلكي موتى. بيت عمك ابو حسين. روح. لا اشبع بالصبح مالك صحيان، مالك شبعان نوم، لأيمت سهران؟ كنت عم بدرس. عم تدرس مو؟ خذ بتكب الحليبات على مهلك. يلا رعد، قوم ابوي قوم دور على شغل، يلا قوم. يابا. مقضي لي اياها نوم انت واخواتك طول الجمعة. يابا يلا بدي اروح. والله عطشان يا شريك. سلامتك يا شيخ، سلامتك. حليب ابو حسين، ابو حسين. ابو حسين، مين هذا ابو حسين؟ مين ابو حسين؟ مين ابو حسين؟ راح اجيب اخوي، راح استنى. روح جيبه. مين هذا رعد؟ رعد بالله. شلون؟ ايه يا عبد البر. هذا رعد والله رعد. حليب ابو حسين. هذا اخوي، اخوي. مين هذا اللي قاعد بضربك لسه؟ وين الثاني؟ والله لموته، هاي السكينة بدي موته. اخذت حليب لابو حسين؟ وين انت؟ وين رايح؟ وين كنت عم تاخذ هي؟ عبيت ابو حسين. لا يلا بدي اكمل على هذا. اخ يا راسي، اخ راسي. جاي جاي. اخ يا راسي، راسي. السلام عليكم. ان شاء الله. وعليكم السلام. شفنا شفنا شو مساوي باخي. خير ان شاء الله، مشكور. اخ يا عم راسي. سلامتك. هذا ابنك رعد ضربني المشكلجي. طولوا بالكم، ادخلوا لجوا، ادخلوا لجوا. اخ يا راسي. شو بدنا نتفاهم؟ صلوا على النبي. اخ راسي. ادخلوا لجوا، ادخلوا، ما فيها شيء ان شاء الله. ادخلوا لجوا. هذا ابنك رعد. حسبي الله ونعم الوكيل. ادخلوا. حسبي الله ونعم الوكيل. طولوا بالكم. راسي. حسبي الله ونعم الوكيل. مبروك والله اخوي، ده مبروك. ابنك كثير مشكلجي عمو. مبروك عليك العافية، مبروك. استريح خاي. يا جاري يعني هيك بيصير؟ شلون صارت؟ شلون ضربوه؟ وين شاف؟ والله ما بعرف، ماشيين بالشارع او عم بيقتلوا. حسبي الله ونعم الوكيل. راسي. ان شاء الله اصابتك ما قوية ابن اخوي. والله كثير يا عمو، كثير راسي. يا جاري نحن عشرة عمر، هالشي ما بصير. صح، حق، ما بصير الا التريد ان شاء الله. يعني والله نحن رحنا تدينا 800 ليرة كلفت عمليته. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا يهمك. يعني والله كله دين اخذ من العالم. صلي على النبي. اذا مشان شغله بالمصاري محلولة. يا اخي انا لو ما اخذ الولد دين بس يعني يجي المسا ان شاء الله بربيه ان شاء الله. وان شاء الله ما بنكون الا راضيين. الله معلم. والله الحال من بعضه، ما ضل معي غير 200 ليرة بدي اكمل فيها الشهر. الله يرزقك، والله انا نكون مو مدين ما مقضي كان لي اياها أخذنا. صياعه وفلتانين وبيجوا بيضربوا العالم وما بيشتغلوا. الله يصلحني يا جار، خير الله ان شاء يصلحك. الله. ولا يهمكم. عليك العافية يا ابن اخوي، عليك العافية. يلا قوم. راسي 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 راسي. بس ان شاء الله بربيه يا شباب، ولا يهمكم. يعطيك الف عافية. اهلين بالشباب، شرفتوا.